المهم الحمد لله انا ما كان حد بالزنقه بزاف الناس كانوا واحد السيد ولد تحت على شي حجره على قالك تشوف قال لك بانه تقصح فيها شعب واحد اللي تكتب ديالها تقصح فيها الحمد لله ما الانسان ما بات هنا ولا انسان ولا مشى عند الله الحمد لله ذلك فضل الله ايوا نطلب الله تيسير الحمد لله كل كاع يجي من عند الله هابيه اي ما يجي من اللعب هادشي اللي كان والله يلطف وراحت لباس هادشي اللي كان